حاجة غنديرو انشاء حساب فيسبوك، انشاء حساب فيسبوك. ندخلو نديرو تسجيل الحساب، حاشا نديرو فيسبوك login، نديرو انشاء حساب جديد. نختار هنا الاسم، نختار هنا الاسم مثلا نديرو يوسف. هنا الاسم يوسف، يوسف. أول حاجة نديرو الاسم هنا، المهم اختار هنا الاسم ديالك وهنا السمية والنسب ديالك يكونو حقيقيين باش ملي تجي تفيريفا ال compte ديالك ما يسدوش لك عاوتاني، باش ملي يسدو ولا شي حاجة ترجع ال compte ديالك بشكل عادي. تاريخ الميلاد نحاول نديرو شي حاجة، يناير اختارو. كل ما درتي حاول دير العمر ديالك يعني يكون فوق 18 ضروري باش ما فهمتيني يكون vérifié مزيان. ثاني حاجة رقم الهاتف، رقم الهاتف ولا البريد الإلكتروني، كلمة السر. اوكي هنايا غادي نجيو نديرو الجيميل ديالنا، ناخدو الايميل ديالنا نجيو نسجلوه بالجيميل. وتقدر تسجليه حتى بالنمرة ديالك بشكل عادي، يعني دير النمرة ديالك، دخل النمرة ديال الهاتف ويوصلك فيها شي كود. مثلا هنايا، نديرو نسجلوه بالجيميل من الأحسن، وهذا الجيميل. دير هنايا كلمة ديال المرور، دير هنايا شي كلمة اللي غتعقل عليها ديما، ومن الأحسن يعني كاع هادشي اللي كديرو فيه دابا تكون مقيد يعني في واحد الورقة أو واحد الدفتر يكون مقيد فيه كاع هادشي اللي غتدخلو وهادشي. الأحسن يعني الكلمة ديال السر يكون فيها شي حاجة، المهم يكون فيها شي arobase ولا يكون فيها أرقام، ويكون فيها واحد الحرف الأول يكون majuscule يعني يكون كبير باش يتفيريفا ال compte، باش يتفاعل هاد ال compte. ثاني حاجة غدير إنشاء حساب في فيسبوك. وهنا تم إنشاء حساب فيسبوك. اوكي نديرو save. هنايا قال لك غادي يوصلك واحد الرمز في الجيميل ديالك، غادي نرجعو للجيميل. ها هو الرمز وصلنا هنايا، غادي ناخدو الكود، ندوز للفيسبوك نرجعو ليه، ندخلو الكود، نديرو متابعة. ندير موافق. ها هو، تم إنشاء حساب ديالنا بشكل جيد. كما كتشوفوا هو ال profil ديالنا يوسف يوسف، هذا هو الحساب الإعلاني إن شاء الله اللي غنخدمو عليه. نحاول ما يعني قد ما استطعتي يعني أنك تخلي يعني تصايب مثلا اليوم تقاد حساب ديال الفيسبوك Ads، يعني تقاد الحساب ديالك ديال الفيسبوك، وما ديرش هاد الخطوات اللي غنوريها لك دابا حتى من بعد واحد يومين 3 ايام باش ما يتسجلش لك ال compte ديالك. تسجلو في انستغرام حتى هو، انستغرام او انستغرام، انشاء حساب، انشاء حساب جديد. هنايا بدء استخدام انستغرام، حاجة رقم الهاتف أو البريد الإلكتروني. حاجة غنمشيو للبريد الإلكتروني عاوتاني نفس الأمور، غادي نختار. ناخدو البريد الالكتروني ديالنا، نديرو ليه copier وغادي نحطوه هنايا. كلمة المرور، ندخلو واحد الكلمة ديال المرور، نديرو نفس الكلمة اللي درناها في نديرو نفس الكلمة اللي درناها ونختارو هنا اليوم مثلا 2 شهر شي حاجة. نختارو يعني ديما يكون l'âge ديالكم فوق 18، يعني اختار العمر ديالك فوق 18 عام. الاسم نديرو السمية ديالنا، نديرو السمية ديال ال brand ولا شي حاجة. المهم على حساب السمية ديالك ولا السمية ديال ال brand ديالك ولا السمية ديال المتجر ديالك ولا شي حاجة. مثلا هنا نديرو يوسف، نخليو هذا اسم المستخدم، نخليو فيسبوك ادز، نديرو ارسال save. ادخال رقم التأكيد غيوصلنا هنايا في الجيميل. غنمشيو للجيميل، غادي نرجعو، ها هو انستغرام هنايا، هذا هو الرمز. اوكي هنا ندير copier، صافي. اول حاجه درنا copier لهذا الرمز، ونمشيو نعطيوه هنا باش تفيريفي علينا ال compte. هذا هو رمز التأكيد، ندير متابعة. اوكي هذا هو الحساب ديالنا في انستغرام. ها هو الملف الشخصي. اوكي هذا هو الحساب ديالنا في انستغرام. نقدروا نديروا عليه تعديل ولا شي حاجه. في تعديل الملف، نديرو تعديل الملف الشخصي، يعني نقدروا نختاروا شي صورة، نديرو تغيير صورة، يعني تختار هنايا الصورة ديال الحساب ديالك. هنا تقدر دير واحد السيرة ذاتية مثلا، يعني الناس اللي كيبغيو يشريو من عندك مثلا دير الصورة ديال ال brand ديالك وداكشي. هنايا مثلا نقدروا ناخذ شي صورة من مثلا كانفا، نديروها في مثلا المنتوجات ديالنا. مثلا ندخلو لكانفا، كانفا نديرو عليها واحد، نديرو انشاء حساب في كانفا، حيت غتعاوننا بزاف حتى هي في الخدمة ديالنا. اول حاجة غادي نديرو تسجيل الدخول، المهم نديرو continuer فيسبوك، نديرو continuer بالجيميل ديالنا، يعني درنا تسجيل الدخول بالجيميل ديالنا. هنايا كاين مشروع الشخصية، كاين كانفا تخطي، نديرو تخطي هنايا، نديرو فهم التالي، نكتبو متجر، نكتبو لوغو باش يطلع لنا شي لوغو مزيان. لوغو شوفو شي لوغو يكون مزيان لل brand ديالنا، مثلا نختارو شي لوغو اللي غيعجبنا من هادو، غادي نديروه في فيسبوك مثلا. يعني هكذا نختارو هاد اللوغو. المهم نتوما اختارو على خاطركم اللي غيجيكم مزيان ليكم نتوما. دير تخصيص، هنا تكتب هنا السمية ديال ال brand ديالك، مثلا انا نكتب ار ات، نعيدو هادي، نكتب غير اس، خليها بحال هكا صافي. يمكن لك تعدل عليه، يعني يمكن لك دير اضافة، ولكن نكتبو هنا ال brand ديال السمية ديال ال brand ديالنا وصافي. مثلا نديرو تحميل، اختاروا الصورة وديروا تنزيل. هنايا انا تم التنزيل ديال الصورة. غنرجعو للملف الشخصي ديالنا، تغيير الصورة، نديرو download، نختار لوغو، ندير open. هنايا يطلع اللوغو ديالنا. هنايا السيرة الذاتية، يمكن لنا نكتبو شي حاجة بالنسبة نحاولو نديرو مثلا مرحبا بكم في متجرنا. هنايا واحد السيرة الذاتية، مثلا تقدر تقول لهم مرحبا بكم في متجرنا، نتمنى أن تنال منتجاتنا إعجابكم، يعني بحال هادي. هكا السيرة الذاتية. هنايا اختاروا النوع ديالنا، هنايا ذكر، شنو عدم اقتران حسابات، تم تم كذا، صافي نديرو ارسال. صافي دابا عندنا قادينا انستغرام ديالنا، ندوزو للفيسبوك. صافي هذا هو الفيسبوك. بالنسبة هنايا مثلا نديرو تغيير الاعدادات كذا، ندوزو لل profil ديالنا، اضافة كذا، هنا نديرو الصورة، تحميل صورة، نختارو الصورة ديال ال brand ديالنا. يعني هذا الحساب الشخصي ديالك، يعني عادي كما بغا يكون، ماشي شي حاجة، يعني حنا المهم الا بغيتي تقاديه بحال هكا على نفس ال brand ديالك ماشي مشكل. هنايا غنديرو انشاء الصفحة، غنجيو نكليك على هاد الايقونة قائمة، نهبط لتحت غنلقى هنايا الصفحات، كليك عليها، غندير انشاء صفحة، غندير صفحة عامة، التالي، بدء الاستخدام. ندير هنايا اسم الصفحة اللي غنديرها، مثلا هنايا نديرها بالعربية، ندير مثلا ملابس يوسف. اوكي، الفئة ندير ملابس. ندير متجر ملابس. السيرة الذاتية ندير نفس السيرة الذاتية اللي درتها هنايا في انستغرام، ناخد ندير نفسها بحال نديرها في فيسبوك حتى هي. ندير إنشاء الصفحة. اوكي صافي، هي تمت إنشاء الصفحة بشكل مزيان. دابا هنايا هي تم إنشاء الصفحة، غندير التالي، تخطي، تم تنعدلو عليها، يعني ندخلو نعدلو عليها بشكل عادي. هنايا عندنا هذه الصفحة ديالنا هي هذه. ومن الأفضل أنكم من دير إنشاء الفيسبوك، مثلا ندير فيسبوك وانستغرام، تخلي واحد المدة ديال 24 ساعة عاد باش تجي دير الصفحة وتدخل تفرج فيديوهات، تفاعل معاهم كذا. خليها واحد المدة 3 ايام عاد بدا دير انشاء business manager، مدير الاعلانات، باش ما يتسدش لك الحساب، حيت يلا باقي يلا فاعل جديد. هنايا مثلا نديرو تعديل على ال profil ديالنا. اول حاجة نديرو نفس اللوغو اللي اختارينا déjà، تحميل logo، open. هذا هو اللوغو ديالنا، غنديرو حفظ. نحاول نديرو صورة غلاف، ندوزو ل Canva. Canva، ندخلو ل Canva، هنايا نحاولو نشوفو مثلا نكتبو متجر درت هنايا متجر ملابس باش يطلعوا لي شي صورة ديال الغلاف. هذا مثلا. المهم تاخذ راحتك في، يعني حاول تشوف شي صورة اللي تكون مزيانة، خلينا نعدلو عليها. مثلا هنا يعني تقدر تعدل على اي حاجة، هنا تقدر تعدل عليها. يعني اي حاجة تقدر تكتب السمية ديال ال brand ديالك هنا مثلا، السمية في هادي تعدل عليها، تكتب السمية ديال ال brand ديالك. مثلا حنا كاتبين ads، كتبو ads سين عربية ولي سميوها ads، يعني السمية ديال ال brand ديالك. تعدل عليها كما بغيتي، يعني يمكنلك تعدل عليها هنايا، يمكنلك دير تصميم، تاخد شي تصميم اخر مثلا، يعني تختار شي حاجة اخرى، تقدر تاخد شي العناصر، يعني تاخد شي حاجة ديال ملابس، تكتب هنايا اي عنصر، تكتب مثلا ملابس. ملابس هنا يطلع لك داكشي، يعني اي حاجة تقدر تعدل عليها هنايا. المهم انا نخليها كيما بحال هكا، غادي ندير installer لهاد الصورة هادي، نديرها تنزيل. كي ارجع الفيسبوك، غندير اضافة صورة غلاف، تحميل صورة غلاف، ندوز لل download، نختار الصورة، ندير open. غاية طلعت الصفحة، نديرو حفظ تغيير. هاكا الصفحة ديالنا غتولى واجدة. غنجي دابا غنجي غندير تعديل الصفحة. غنهبط لتحت، ندير كل، نختار الكل. أول حاجة ندير إضافة العنوان مثلا، ندير مدينة، العنوان المدينة، ندير المحمدية. صافي ندير المحمدية، ندير حفظ. أول حاجة درنا المحمدية، ندير إضافة ديال موقع الويب ما عندناش، غنديرو إضافة لاش، ندير إضافة الويب. رقم الهاتف ضروري، رقم الهاتف غيصوني عليك فيه الناس. نختارو أول حاجة المدينة ديال الدولة ديالنا المغرب. Okay، نديرو ب l'anglais. نقلبو على ها هو المغرب. ندخلو هنايا الرقم ديال الهاتف ديالنا. هنا نديرو حفظ، صافي. البريد الإلكتروني تا هو نديرو ليه إضافة هنايا، شي واحد بغا يهضر معنا في البريد الإلكتروني شي حاجة، جيميل. ندير copier coller paste حفظ. هنايا واتساب، هنا نديرو إضافة. تأكدوا من النمرة بلا هي ديك. نديرو إرسال رمز واتساب. وصلنا واحد الرمز في الواتساب ديالنا، ها هو وصلني، ندير التأكيد ديالو وديما واتساب بيزنس ماشي واتساب عادي، ديما واتساب للأعمال هو اللي غادي يمكن لك تخدم به. 8 7 9. ندير التأكيد. هنا تم إنشاء زر واتساب. نديرو إضافة ديال الزر، يعني هنا فين تحط شي post ولا شي فيديو غيطلع حداه الزر ديال الواتساب. نديرو تخطي، يعني نديرو إلغاء، نرجعو للصفحة ديالنا بشكل عادي. نديرو أول حاجة إنشاء مدير الإعلانات. غادي تكليكي على ال profil ديال الحساب ديالك، كتهبط للإعدادات والخصوصية، كدير اللغة، لغة فيسبوك، وتختار اللغة اللي بغيتي تخدم بها. أنا نخليها غير العربية. بالنسبة نمشيو لل Business Manager، نكليكو على القائمة، نهبطو لتحت أو مدير الإعلانات، ندخلو لمدير الإعلانات. هنايا هذه هي الواجهة ديال مدير الإعلانات ديالنا. هنايا فين غيطلع لنا مدير الإعلانات. هنا نقادو ال Business Manager ديالنا و ad account. أول حاجة غنكليكي على هاد ال profil ديالي، هنايا ال profil وهنايا الصفحة حافظة الأعمال. هنايا أول حاجة غندير إنشاء حافظة أعمال BN، غنسمي حافظة الأعمال مثلا BM 1، ندير الاسم ديالي والاسم العائلي. ضروري هادو دير الاسم ديالك والاسم العائلي باش حتى لا سدولك يعني ال ad account ديالك ولا BM ديال Business Manager، يمكن لك ترجع يعني تصور لهم la carte nationale ديالك وترجع يرجع يخدم ال compte عندك عادي. Okay، ندير السمية. كنديرو السمية يوسف يوسف. هنايا البريد الإلكتروني جيمايل، نجيو هنا. Copie جيمايل ونديرو تمايا ديالي. وضروري هاد الجيمايل يكون عندك الكود ديالو، باش حتى لا يعني الا مشالك سميتو فيسبوك ولا شي حاجة تعرف كيفاش تردي. المهم انشاء، نديرو انشاء. Okay، BM Business Manager، غنديرو التالي هنايا، التالي هنايا، دير التأكيد هنايا. هنايا فين غنخدمو؟ هنايا BM خصو يطلع لينا هنايا. PM خاصو يطلع لينا هنايا، ها هو ال PM ديالنا. الحساب الإعلاني اللي صايبناه هو هذا، وغنديرو فيه واحد نقادو الإعدادات ديال هاد الحساب الإعلاني. ندوزو نقادو الإعدادات ديالو، PM 1، نقادو الإعدادات ديالو. ندخلو الإعدادات. أول حاجة غادي نمشي نيشان للصفحات، ندير إضافة صفحة، إضافة صفحة. كي غنمشي ناخد اسم ديال الصفحة ديالي، copier، ونجي الصفحة اللي درت أنا في الفيسبوك ديالي déjà. Okay، هنايا ملابس يوسف، هاد الاسم غندير ليه copier. غادي نرجع للمدير الإعلانات، ندير ليه coller. هي هادي الصفحة ديالي طلعت هنايا. التالي، التالي هنايا ندير أوافق وندير إضافة. Okay، تم. هنايا ندوز للحساب الإعلاني، ندير إضافة حساب إعلاني، إضافة، إنشاء حساب إعلاني جديد. ندير هذاك نسميه ad compte 1، وندير التالي، نخليه نشاط تجاري وندير التالي، ندير أوافق، إنشاء حساب إعلاني. تم. هنايا قادينا ال ad compte ديالنا وربطناه مع ال PM 1. مجموعة الأصول. هنايا غادي ندوز نيشان انستغرام، نحاول ندير ربط الانستغرام ديالنا اللي صايبناه بهذا الحساب الإعلاني. فيسبوك، غندير إضافة، غندير إضافة حساب انستغرام، غنقول ندير تسجيل الدخول. ها هو طلع لي هنا الحساب الإعلاني اللي أنا مقادو ديال انستغرام. غندير تسجيل الدخول بالاسم ديالو، غندير محتوى التالي، التالي، منتج خدمة، تم، متابعة. Okay، غندير اضافة عاوتاني للحساب، غنرجع غندير اضافة للحساب. تسجيل، شوف المشكل من الناس. المهم هادشي راه كامل ما غاديش اي مشكل لقيتو ولا شي حاجة غادي نخليه باش نتوما يعني الا جرى لكم هذاك المشكل غتعرفو كيفاش تخدمو معاه. لو وقع لكم هذاك المشكل يعني تعرفوا كيفاش تحلوا المشكل. Okay، ها هو تم، صافي تم. ها هو الحساب ديالنا انستغرام هو هذا. صافي ليناه مع ال Business Manager ديال فيسبوك. هنايا ندوزو لحساب واتساب، نديرو اضافة حساب واتساب، ربط حساب واتساب للاعمال. هنايا نجي ندير الرقم ديال المغرب، MA هو المغرب. وهنا ندخل الرقم ديال الواتساب، هذا هو الرقم ديال الواتساب ديالي. ندير متابعة. واتساب ضروري يكون واتساب Business. وصلني واحد الكود في واتساب Business ديالي، ها هو وصلني 93330. صافي ندير موافق. ندير متابعة. دابا من ندخل الكود هنايا ندير متابعة. هنايا بالنسبة لهاد الرقم ديال الواتساب Business انا اللي نديرو هنايا، اللي دخلته هنايا déjà انا مليه مع الواتساب Business اخر، يعني داكشي علاش ما بغاش يخدم، ما بغاش يدخل هنايا. ولكن نتوما ملي غديرو غيدخل عادي، يعني واتساب Business يعني غيتاكسبتا عادي، يعني ما فيه حتى شي مشكل. Donc كدير ملي كتسالي كتدخل هذاك الكود وكدير متابعة كيتليا عادي. هنايا لاحظتو هنا قالك تم إضافة الحساب الإعلاني إلى حساب أعمال من فيسبوك مختلف، يعني واحد آخر. Donc نتوما ديروا واحد جديد غادي تاكسبتا عادي وغادي يطلع لكم هنايا. هنايا ملي كنت كنقاد في الاعدادات ديال الواتساب، حبسوا لي، غلقوا لي الحساب الاعلاني ديالي، حيتاش درت هادشي كامل، يعني قضيت الحساب فيسبوك انستغرام، درت الصفحه وبديت كنقاد في Business Manager يعني في اقل من يومين. داكشي علاش حبسوا ليا. نتوما ملي بداو تخدموا فيه يعني تقادوا في Business Manager وداكشي، ديروا هادشي كل حاجه ديرها يعني تخليها واحد يومين ما بيناتهم. يعني مثلا تكري فيسبوك وانستغرام وتخلي واحد يومين عاد تجي دير الصفحه، وتخلي واحد 3 ايام عاد تجي تكاد Business Manager، يعني باش ما يحبسوش لك الحساب ديالك. انا كريت واحد جديد دابا باش نكملو على نفس الاعدادات ديال الحساب الاعلاني ديالنا. غنهبط هنايا نكليكي على مصادر البيانات، غنختار مجموعة البيانات، غندير اضافة، غنسميها بيكسل. هنايا بيكسل 1، هذه هي اللي غتجمع لك المعلومات ديال الناس اللي غيشريو من عندك، يعني غيحتفظ بالمعلومات ديالهم. غندير انشاء، ندير اضافة ديال ال ad account، نربطو مع ال ad account 1، ندير التالي صافي. دابا البيكسل مربوط مع ال ad account، تم الربط ديالو مع ال ad account صافي. بحال هكا غنكونو سالينا من اننا نقادو Business Manager. غندوز لموديل الاعلانات، غندوز لموديل الاعلانات ونختار نكمل الاعدادات ديالو. نمشي لنظرة عامة على الحساب، نكليكي عليها. نظرة عامة على الحساب. أول حاجة ندير تأكيد على الصفحة، أنا صايبت صفحة جديدة، تأكيد. ندير تأكيد رقم الهاتف، يعني رقم الهاتف اللي عندي. نختار رقم الهاتف. MA ديال المغرب، ندخل رقم الهاتف ديالي هنايا. ندخل الرقم هنا، دخلت الرقم ديال الهاتف وغندير التالي. رسالة، ندير رسالة نصية، ندير التالي. ندير إرسال رسالة نصية. نديرو تم هنايا، تم. صافي، يعني كملنا جميع المعطيات، بقات لينا غير إضافة طريقة الدفع. غنديرو إضافة هنايا، نديرو التالي، نخليوها كما هي. غنجي هنايا، يا اما تختار يعني البطاقة البنكية ديالك العادية، يعني دير بها تسجل بها، ولا تختار باي بال. مثلا هنا بغيت تختار البطاقة البنكية، غدوز التالي. هنايا كتدخل المعلومات ديال البطاقة البنكية ديالك. هنا أول حاجة كدير الاسم ديال البطاقة البنكية ديالك. هنايا كتدخل 16 رقم ديال البطاقة البنكية اللي يكون في البطاقة البنكية. هنايا كتدخل السنة والشهر ديال الانتهاء ديال البطاقة البنكية ديالك. وهنايا كتدخل الرقم اللي كيكون، ثلاثة الأرقام اللي كيكونوا في الخلف ديال البطاقة البنكية ديالك. ملي كتسالي كدير حفظ وكدير تم وصافي، كتسجل البطاقة البنكية ديالك عادي. أول حاجة غادي نجي ندير إنشاء هنايا. أول حاجة غيطلع لينا هنايا اختيار هدف الحملة الإعلانية. عندنا مثلا بغينا نديرو وعي، يعني أننا مثلا عندنا شي produit، مثلا بغينا الناس يعرفوا بزاف يعني بلي عندنا هاد ال produit، ماشي بهدف أنه يشري من عندنا، غير أننا يعني كيخدموا الناس اللي عندهم brand، يعني اللي عندهم brand كيخدموا به بزاف باش يعني العلامة التجارية ديالهم يعرفها بزاف ديال الناس. ثاني حاجة عندنا الزيارات، الزيارات بهدف أن الناس يعني يدوز عندك مثلا الانستغرام، الصفحة ديالك، يدوز عندك الموقع ديالك، يعني غادي يدوز عندك، ولكن ماشي بهدف أنه يجيب لك الناس clients غادي يشري. التفاعل يعني كيجيب لك الناس اللي غادي تتفاعل مع ال post ديالك، مثلا فيديو غادي دير لايكات، commentaire، يتفاعل معاه، يدوز عندك الواتساب، يقدر يهضر معاك كاع في الواتساب، يقدر يدوز عندك يشري من عندك الناس، ولكن ماشي ديك النسبة الكبيرة ديال أنه غادي يشري من عندك، يعني واحد النسبة ديال 40% غادي يشري من عندك، يعني ما مصنفاش فيسبوك بأنه غادي يشري من عندك داك ال produit ديالك. عندنا العملاء المحتملون، كتجمع واحد المعلومات على العملاء ديالك، هادي ما كنظنش أنكم غتخدمو بها. ترويج التطبيقات، عندك شي تطبيق بغيتي مثلا دير ليه ترويج، غادي تختار ترويج التطبيقات. اللي غادي نخدمو بها هي المبيعات اللي غتجيب لينا الناس اللي غادي يشريو من عندنا داك ال produit. غنديرو متابعة. أول حاجة هنايا من طلع لينا الحملة الإعلانية ديالنا بحال هكا. أول حاجة عندنا الحملة الإعلانية، المجموعة الإعلانية والإعلان. الحملة الإعلانية، المجموعة الإعلانية والإعلان، يعني هادي بحال هادي، كليكيتي هنا كليكيتي هنا بحال بحال، يعني كليكيت هنا هي هادي نفسها، يعني بجوج بحال بحال. أول حاجة كنكونو في الحملة الإعلانية، كنديرو اسم ديال الحملة الإعلانية ديالنا. مثلا هاد الاسم ديال الحملة الإعلانية كيطلع عندك، يعني غير ما غادي يشوفو حتى شي واحد، هذا يبقى عندك اسم الحملة الإعلانية، نوع الحملة الإعلانية المزاد، هدف الحملة الإعلانية المبيعات. ديما كتشوف هنايا اش من هدف تاعي مدير، هنايا مديرين حنا مبيعات. بالنسبة لهذا كيكون الكاتالوج كيكون ديال المتجر الإلكتروني، يعني ما غاديش نخدمو به، كتكون ديما désactivé. الميزانية. أول حاجة الميزانية، ميزانية الحملة الإعلانية، وعندنا ميزانية المجموعة الإعلانية. ميزانية الحملة الإعلانية يمكن لك دير ميزانية وحدة هنايا ويعني تطلقها على كاع هاد الحملات الإعلانية، يعني ميزانية وحدة هنايا مثلا دير 20 دولار على كاع هاد الإعلانات اللي غديرهم هنايا غتفرق عليهم. ولكن ملي كدير ميزانية المجموعة الإعلانية، ملي غندير جوج مجموعات إعلانية غنشرح لكم هادشي بالتفصيل إن شاء الله، غادي نرجع ونشرح لكم هادشي بالتفصيل. دابا غادي نديرو ميزانية المجموعة الإعلانية، غنديرو التالي، غنديرو عاوتاني اسم المجموعة الإعلانية، غنديرو ads، نسميو نفس يعني ال produit ديالك شنو كتبيع، غدير السمية ديال ال produit ديالك. مثلا هنا موقع التحويل غادي نختارو هنايا، cliquer على واحد. واجهات الرسائل باش تخدمو بواتساب، نخدمو بواتساب. هنايا غطلع لنا الصفحة اللي كنخدمو بها حنايا، هي هادي اللي كنخدمو بها دابا حاليا. ميسنجر نحيدو ميسنجر، يعني واجهة الرسائل، يعني فين غادي يهضر معنا ال client، يعني نديرو هنايا واجهة الرسائل، يعني هنا نحيدو ميسنجر، نحيدو انستغرام، ونخليو غير واتساب يهضر معنا ال client. مثلا هنايا بغيت ندير اضافة يعني رقم اخر يعني ديال واتساب، كندير ربط رقم اخر. هنايا غيطلع ليا هنايا رقم البلد 212، رقم البلد 212. هنايا كتدخل الرقم ديال الواتساب بيزنس وكدير متابعة وكيوصلك واحد الكود في هذاك الرقم، كدير تأكيد وصافي. صافي كتلقى كاع الأرقام، يعني تلقاهم هنايا، يعني اللي درتي لهم تأكيد تلقاهم تما، وعزل الرقم اللي بغيتي تخدم به. غنهبطو لتحت، هدف الأداء زيادة عدد المحادثات إلى أقصى حد، كتخليه هو نفسه. الميزانية والجدول الزمني، استراتيجية الميزانية. أول حاجة عندنا بالنسبة للميزانية اليومية، مثلا كتعطيها واحد 20 دولار، هي 200 درهم، 20 دولار يعني الميزانية اليومية، يقدر يصرف أكثر، يقدر يصرف قل في النهار، ويعني ميكونش عندك واحد التحكم مزيان يعني في الميزانية، يعني يقدر يصرف أكثر، يقدر يصرف قل. كنصحو يعني انت يلاه بادي ولا باغي تقاد هادشي من جديد، ننصحك تخدم ميزانية الحملة الإعلانية، الحملة كلها، يعني ميزانية الحملة كلها. ملي كدير ميزانية الحملة كلها كيمكن لك دير مثلا هنايا واحد 30 دولار، ملي كدير هنايا واحد الثمن وكتحدد ليه المدة الزمنية ديالو، مثلا 30 دولار وغادي تصرف واحد 100 درهم كل نهار، يعني غندير 3 أيام من هنايا، من نهار الأول فبراير، 1 فبراير حتى نديرو 3 أيام، نديرو 3 أيام، يعني هنا 3 أيام غتصرف هاد 30 دولار من مارس، يعني نسينا الشهر هنا، نرجعو للشهر فبراير، غنديرو هنايا 3 أيام، يعني ها هي مزيانة دابا مزيان، يعني من 1 فبراير حتى 4 فبراير غتبقى خدامة هاد الحملة الإعلانية ديالنا. هنايا لتحت بالنسبة للجمهور هذا ما تبقاش ديريه، يعني مبقاش تعمر هادشي كامل، مبقيناش كنديروه. التحديث الجديد ديال اندروميدا، يعني هو كيعرف الجمهور ديالك، كيعرف الفئة المستهدفة، وكيمشي يطلع الفيديو ديالهم وكيجيب لك يعني الناس اللي غادي يشريو من عندك داك ال produit. يعني دابا مبقيتيش خاصك دير هادشي كامل، يعني ديال الجمهور، دير العمر، دير راجل ولا مرا، ولا دير يعني استهداف تفصيلي ولا شي حاجة بحال هكا، مبقيتش كديرهم هادو كاملين، خاصك دير غير هادشي الفوقاني، هادشي ديال الجمهور ما تلحقش ليه، يعني هادشي لتحت انا غنوريك دابا كيفاش دير ليه، ولكن هادشي ما ديريش باش تجيب واحد ال résultat مزيانة. خلي كلشي الذكاء الاصطناعي كيشوف الفيديو الإعلاني ديالك، كيعرف ال produit ديالك، كيعرف الجمهور ديالك، وكيجيب لك الجمهور اللي غادي يشري من عندك داك ال produit. دابا كنهبط لتحت، كندير المواقع، كنختار المواقع. أول حاجة بالنسبة هنايا ها هو المغرب، يعني إلا كنتي بغيتي تخدم في المغرب كتخليه بحال هكا، بغيتي مثلا دير غير شي مدينة كدير مثلا فاس، نديرو فاس مثلا، نختارو مدينة فاس. هنا هو دار لنا علامة على فاس. تاني حاجة حيد هادي، يعني إلا بغيتي. تستهدف غير فيسبوك. هذا الا خليتي هاد العالم بحال هكا، يعني بحال كتقول ليه جيب لي واحد من مراكش، كازابلانكا، يجيب لك يعني من خارج فاس. donc غنحيدو هادي ونخليه، نقولو ليه جيب لينا غير من فاس، صافي. تاني حاجة كنهبط لتحت. هنايا كنختار مثلا يعني هادشي ديال الاستهداف يدوي، تختار يعني الاقل l'âge ديال الفئة المستهدفة ديالك، مثلا 24 حتى مثلا 44 عام، يعني هذا الفئة المستهدفة ديالك. كتجي تختار الرجال ولا النساء مثلا هنايا، يعني ولا نخليهم الكل على حساب ال produit ديالك شكون كيشريه. عندنا الاستهداف التفصيلي، يعني هنايا مثلا كتكتب يعني هواتف ولا شي حاجة، نقلب على الاهتمامات ديال الهواتف. مثلا كتكتب بها شي تجارة، شي حاجة ديال التجارة الإلكترونية، كندير مثلا كنبيع داكشي ديال بارفان، يعني ندير الاهتمام الناس المهتمين بالبارفان. يعني هذا الاهتمام التفصيلي، هادشي ما تلحقش ليه. انا ننصحك بغيت تجيب résultat مزيانة، هاد الجمهور ما تلحقش ليه، صافي حدك حد هنايا. دير اول حاجة غادي تجي دير نيشان، غتسمي الحملة الاعلانية ديالك، غتهبط لتحت، غتختار الصفحة اللي خدام بها نتايا، غتحيد ميسنجر وانستغرام، غدير واجهة الرسائل، غدير تحيد انستغرام وميسنجر وتخلي غير واتساب، دير واتساب اللي باغي تخدم به. تهبط لتحت، دير ميزانية الحملة كلها، تأكد من خدام ميزانية الحملة كلها، حيت مثلا ما ننصحكش تخدم الميزانية اليومية، حيت يلاه بادي يعني تقدر ما تتحكمش فيها. والله ما دير ميزانية الحملة كلها واختار لها هذيك المدة الزمنية وعطيها هذاك ال budget اللي نتايا باغي تصرف فيها في ديك المدة، صافي. كدوز الإعلان. أول حاجة كندير نفس الاسم اللي درتو هنايا ديال ال produit ديالي ولا الخدمة ولا ماشي هنايا ads. نهبطو لتحت نيشان، هنايا غادي إعدادات الإعلان. أول حاجة عندك إنشاء إعلان، يعني إلا بغيتي مثلا دير إنشاء إعلان من فيسبوك ديالك، من فيسبوك تطلق إعلان، حملة إعلانية من فيسبوك، ولا بغيتي مثلا دير استخدام منشور حالي. أول حاجة نشرح لكم إنشاء إعلان. أول حاجة مصدر التصميم خليه يدوي، خليه يدوي. عندنا صورة أو فيديو أو تنسيق دوار. أول حاجة صورة أو فيديو، كنهبط لتحت كندير تصميم الإعلان، نختار هنايا صورة ولا فيديو، يعني مثلا نختار أول حاجة صورة، أول حاجة صورة. يعني هنا ما يكون عندكم حتى شي حاجة، غندير تحميل مثلا من هنايا ونختار الصورة، مثلا نختار الصورة اللي بغيت وندير open، صافي، وغت installer عندي هنايا، ونختار من هاد installer، نختار هنايا وندير التالي، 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 تم. هنايا بحال هكا كيفاش غطلع هنايا، كيفاش غطلع يعني كيفاش غطلع ال produit ديالي الناس هنا في فيسبوك وانستغرام. بحال هكا غطلع، clique على هاد الواتساب غيدوز عندي الواتساب. ثاني حاجة كتهبط لتحت كتلقى هاد النص الأساسي، هاد النص الأساسي يكون مكتوب هنا فوق هنايا، مثلا نكتبو شي حاجة هنايا، يعني ها هو يطلع هنايا. يعني هاد النص الأساسي اللي كديريه هنايا، مثلا كدير السمية ديال ال produit ديالك، كدير الثمن ديالو، هداكشي، كتكتب داك النص الأساسي الفوق، صافي. كدير نشر، كتبغي تطلق حملة إعلانية بالصورة. مثلا الفيديو، يعني مثلا بغيت تطلق حملة إعلانية في فيديو، غنديرو حذف ديال الإعلان اللي درناه، غنرجعو عاوتاني إعدادات التصميم، غنديرو إعلان فيديو، غادي ندير عاوتاني تحميل، غادي نختار الفيديو من هنايا وغندير open، غيت installer عندنا هنا الفيديو، صافي. غتختار الفيديو من غيت installer، غدير التالي، تخطي، التالي، التالي، تم، صافي. هنايا غتلقى الفيديو الإعلاني ديالك بحال هكا طالع الناس، ها هو طالع الناس بحال هكا. وهنايا عاوتاني بحال الصورة، يعني كتكون هنايا النص الأساسي، مثلا النص الأساسي تقدر تكتب فيه أي حاجة وغيطلع هنايا. هاد النص الأساسي كيطلع هنايا، التسمية ديال ال produit، العنوان ديال ال produit، على حساب حتى شنو بغيتي دير. صافي، يعني من هنايا الا بغيتي دير فيديو، يعني اعلان على شكل فيديو. ثاني حاجة تنسيق دوار. بلاتي، هنايا عندك صورة او فيديو، عندنا هنا تنسيق دوار. تنسيق دوار يعني نعطيك exemple، غنجي ندير اضافة باقة، باقات، ندير صورة، اختار مثلا واحد ثلاثة ديال الصور، تختار حتى 10 ديال الصور، عندك الحد النهائي ديالها 10 ديال الصور. مثلا ناخذ جوج الصور باش نوريك كيفاش غادي يجي الاعلان. مثلا ملي دير تنسيق دوار هنا غيجي الاعلان على الشكل، يعني كل مرة كتكليكي بحال هكا كتلقى الصورة ديال الصورة الثانية اللي مديرها ولا الثالثة، كتلقى الصور اللي انت مختار. صافي، هنايا ملي كتسالي من هادشي كامل، يعني صافي كدير نشر، يعني غتطلق حملة إعلانية بحال هكا. تاني حاجة، إلا بغيتي مثلا دير استخدام، يعني إلا بغيتي مثلا يعني تهز الفيديوهات من الصفحة ديالك، كتمشي إعدادات الإعلان، كدير استخدام منشور حالي، وهذه هي اللي ننصحكم بها، حيتاش هي اللي غتجيب لكم واحد ال résultat مزيانة، وغتجيب لكم يعني الناس غيتابوناو في الصفحة ديالكم، وغيوليو يجيكم مثلا ملي غدير نشر واحد ال produit ولا واحد الإعلان ديال واحد المنتوج، غيولي يجيك الناس يعني يشري من عندك، يعني بلا ما تطلق حملة إعلانية وتخسر فلوس وداكشي. يعني هنايا كدير استخدام منشور حالي. أول حاجة نوريكم كيفاش ديرو نشر في فيسبوك. ندوز للفيسبوك ديالي، ندوز لصفحة الفيسبوك، هنا ندوز لصفحة الفيسبوك ديالي، وغادي نختار أول حاجة فيديو إعلاني. أول حاجة نختار هنايا صورة أو فيديو، نختار الفيديو الإعلاني ديالي مثلا اللي غنطلق عليه حملة إعلانية، مثلا هاد ال produit غنطلق عليه حملة إعلانية. هنايا كنكتب هداك العنوان اللي كيكون هنا الفوق، يعني كنكتب واحد العنوان اللي كيكون هنا الفوق، يعني الثمن، ال produit ديالك، شنو هو ال produit ديالك، كتب داك العنوان اللي كيكون هنا الفوق، كدير التالي، كتجي هنا لتحت كدير نشر. صافي، كيتنشر هنا الفيديو الإعلاني ديالك، كيتنشر هنايا في الصفحة ديالك، يعني بحال هكا غيطلع الفيديو الإعلاني في الصفحة ديالك. غيكليكي الناس مثلا الواتساب، غيدوز عندك الواتساب. غادي نرجع لمدير الإعلانات، ندير تحديد منشور. هنايا ندير تحديد منشور من بعد ما درت استخدام منشور حالي، غندير تحديد منشور، نختار يعني الفيديو الإعلاني من الصفحة وندير متابعة. هنايا كيفاش غادي يطلع الفيديو الإعلاني ديالي للناس في فيسبوك وانستغرام، يعني غيبدا يبان بحال هكا. ثاني حاجة. فيسبوك وانستغرام وواتساب. باغي تعلم تطلق حملات إعلانية احترافية بشكل تطبيقي؟ يعني ال produit ولا الخدمة اللي كتقدمها. صافي، يعني هذا ما كان في الانواع ديال كيفاش كتطلق انواع الحملات الاعلانيه. يعني اللي غنوريكم دابا كيفاش غتولاو خدامين، يعني اللي غتجيب لكم résultat، يعني الطريقه اللي غتجيب لكم résultat وكيفاش انا كنخدم. يعني انا كيفاش كنخدم، اول حاجه يعني تقدر انت مثلا الا كنتي مدير واحد جوج مجموعات اعلانيه، نشرح لكم بعدا بجوج مجموعات اعلانيه، مثلا تكرار. اول حاجه مثلا الا خدمتي بجوج مجموعات اعلانيه، كيطلع عندك اول حاجه هنا مجموعه اعلانيه تحت من الاعلانات ديالها، وهنا المجموعه الاعلانيه تحت من الاعلانات ديالها. هنا الفوق قلت لكم غادي نشرح لكم هادشي من بعد يعني بالتفصيل. اول حاجه ميزانيه الحمله الاعلانيه، ملي كنخدم مثلا بميزانيه ديال الحمله الاعلانيه كنعطيه هنا واحد الميزانيه، يعني مثلا هنا نقولوا واحد 20 دولار. 20 دولار كيفاش غادي حنا غنعرفو كيفاش غتفرقها على هاد الاعلانات كاملين؟ يعني هنا ملي كنخدم ميزانية الحملة الإعلانية، كندير ميزانية وحدة وكتفرق هاد الميزانية على كاع هاد الإعلانات اللي تحت، يعني على حساب على ولكن كيفاش غتفرق هاد الإعلانات، كيفاش غتفرق هاد الميزانية؟ غتشوف يعني الإعلان اللي جايب، يعني المجموعة الإعلانية اللي جايبة résultat كبيرة هي اللي غتاخد واحد النسبة كبيرة يعني من هاد الإعلان. غتاخد مثلا هادي جابت واحد 50. 50 واحد في النهار داز عندي الواتساب، وهادي جابت واحد 500 واحد داز عندي الواتساب. يعني هادي اللي جابت résultat مزيانة هي اللي غتاخد واحد النسبة كبيرة، يعني مثلا غتاخد هنا واحد 70% حتى 80%، حيت هادي جابت 500 واحد، هادي راه جابت 50 واحد، يلاه غتاخد واحد 10 حتى 20%، 30%، 10%. يعني غتاخد هاد النسبة ديال هاد ال budget. مثلا هنايا غتاخد 150 درهم غتصرف على هاد المجموعة الثانية، وهنايا غتاخد في المجموعة الأولى غتاخد واحد اللي جابت يلاه 50 واحد، 50 واحد داز عندي الواتساب، غادي تاخد يلاه واحد 5 دولار، يعني 50 درهم غتصرف عليها. بالنسبة للمجموعة الإعلانية، كندير المجموعة الإعلانية، كنمشي كل مجموعة إعلانية كنعطيها ميزانية لراسها، يعني كل مجموعة إعلانية غنجي نعطيها ميزانية لراسها. مثلا هادي نعطيها 20 دولار، هاد 20 دولار غتصرف غير على هاد الإعلانات اللي كاينين هنا تحت من هاد المجموعة الإعلانية. وبالنسبة للمجموعة الثانية، كنجي هنايا كتكون مثلا هنا، يعني كتعطيها مثلا حتى هي واحد الميزانية، مثلا 30 دولار غتصرف غير على هاد الإعلانات اللي كاينين هنا. مثلا كاينين واحد ثلاثة ديال الإعلانات، غتصرف على ثلاثة ديال الإعلانات اللي كاينين هنا. مثلا هنا ثلاثة، ندير تكرار، هنا ثلاثة ديال الإعلانات، يعني هنا أنا أربعة ديال الإعلانات. حنا دابا باغيين نعرفو، يعني ملي غنعطيها 30 دولار اللي غتصرف غير على هاد الإعلانات، كيفاش غتفرق 30 دولار على هاد الإعلانات اللي عندنا هنايا. يعني هاد 30 دولار، يعني كل وحدة، يعني دخلت المجموعة، ميزانية المجموعة الإعلانية، هاد 30 دولار غتفرق على هاد الإعلانات. ولكن كيفاش؟ هنايا غتشوف اللي غيجيب نتيجة كبيرة هي اللي غتاخد واحد النسبة كبيرة. مثلا هاد الإعلان جاب لي واحد 50، هذا جاب لي واحد 50، هذا جاب 500، هذا جاب 50، هذا جاب zéro، وهذا يلاه جاب لي واحد 5. هذا اللي جاب لي 5 يلاه غادي ياخد واحد 2%، يعني يلاه غياخد مثلا واحد 10 دراهم، تصرف عليه واحد 10 دراهم. هنايا غتصرف عليه مثلا واحد هنايا اللي جاب zéro ما غتصرف عليه والو. يعني هنايا اللي جاب واحد 50 مبيعة غتصرف عليه واحد 50 درهم مثلا، هنايا غتصرف عليه واحد 150 درهم. يعني هنايا اللي جاب واحد 500 مبيعة، غادي 500 واحد داز عندي الواتساب، غادي تصرف عليه واحد 150 درهم. يعني اللي غادي يجيب résultat كبيرة هو اللي غتصرف عليه كثر، وهادشي اوتوماتيك، يعني انت ما غتحكم في حتى شي حاجة، غتعطيه غير ال budget وغتقول ليه شوف لي الفيديو الاعلاني اللي غيجيب résultat وخليه خدام، صرف عليه بزاف ديال، طلع الناس بزاف وصرف عليه بزاف ديال الفلوس. يعني هذا هو اللي غيجيب لك نتيجة وغيكون مزيان وغيكون يعني كيجيب واحد ال résultat مزيانة و cost رخيص. هنايا غنوريكم دابا الطريقة كيفاش توليو خدامين، يعني باش تجيبو واحد النتيجة مزيانة. غندير حذف مثلا هاد المجموعة الإعلانية، غادي نرجع معكم من الأول، غادي نوريكم يعني الطريقة اللي خدامين بها والطريقة اللي كنخدم بها أنا ديما. أول حاجة باش يعني أول حاجة كنجي هنايا كندير اسم في الحملة الإعلانية، كندير الاسم ديال الحملة الإعلانية، كنهبط لتحت كندير ميزانية المجموعة الإعلانية، مشاركة جزء من ميزانية المجموعة الإعلانية خليها كما هو. من ناحية كدوز للثانية، كدوز المجموعة الإعلانية. أول حاجة كدير الاسم ديال الحملة المجموعة الإعلانية، كتختار هنا موقع التحويلات، كتختار واجهة الرسائل، كتشوف الصفحة ديالك هنايا، تأكد بلي هي ديك الصفحة، كدير هنايا واحد تحيد ميسنجر وتحيد انستغرام وتخلي غير واتساب. كتهبط لتحت كتختار واتساب، يعني الواتساب ديالك اللي باغي تخدم به ولا دير شي واتساب اخر. كتهبط نيشان، شنو كدير؟ كدير الميزانية والجدول الزمني، اختار ميزانية الحملة كلها، كتعطيه هداك الثمن اللي انت بغيتي يصرف خلال هاديك المدة الزمنية. مثلا انا كندير 3 ايام، يعني 3 ايام، تاريخ البدء 1 فبراير حتى مثلا 3 ايام، يعني 1 فبراير، غنجيو هنايا غنديرو 4، يعني من 1 فبراير حتى 4 فبراير، يعني 3 ايام المدة الزمنية. كتجي هنايا من الأحسن يعني الحملة الإعلانية يعني تطلق مع 1 ديال الليل، من الأحسن تطلق الحملة الإعلانية ديالك مع 1 ديال الليل، يعني تريقلها هنايا مع 1 ديال الليل، دير مع 1 ديال الليل. يعني دير الميزانية، دير يعني تاريخ البدء ديال الحملة الإعلانية. واخا ملي غدير لها نشر دابا، غتصايبها ودير لها نشر، يعني غتطلق حتى ل1 ديال الليل. غتدوز هنا الإعلانات، صافي. ملي كنسالي من هاديك كندير غير الميزانية والمجموع، الجدول الزمني. كنجي هنا للإعلانات، كندير تكرار، كنجي هنا ندير تكرار الإعلانات. كندير هنايا مثلا واحد 6 ديال الإعلانات، يعني واحد 7 ديال الإعلانات على هاد ال produit اللي أنا كنبيع. يعني كنوع في الإعلانات باش بغيتي تجيك واحد النتيجة مزيانة وثمن رخيص، دير بزاف ديال الإعلانات، دير بزاف ديال الإعلانات، نوع من الإعلانات. مثلا هاد الإعلان الأول مثلا نسميه إعلان 1، غنديرو مثلا هنايا إعلان 1، غادي نهبط لتحت، غادي ناخد إعلان من الصفحة ديالي، غادي نجي مثلا ندير تغيير منشور، غادي نختار إعلان من الصفحة ديالي، غندير متابعة، صافي. هنا غادي يطلع الإعلان ديالي كما أنا مديرو هنا في واتساب. هنا هذاك العنوان اللي أنا قلت لكم يعني خصكم ديروه. الثاني الإعلان، ندوز للإعلان الثاني دابا اللي تحت منه، غادي نهبط لتحت، غندير ليه ثاني 2 يعني باش نفرق ما بيناتهم. غنهبط لتحت، غادي مثلا نختار يعني إنشاء إعلان، نهبط لتحت، دير تنسيق دوار، نعطيه بزاف ديال الصور لهداك ال produit اللي أنا كنبيع. ندير متابعة، نتأكد من الفيديو الإعلاني بلي هو هذاك، يعني هو هذا، صافي. كندوز لتحت، كندوز للفيديو الثاني، كنمشي نختار عاوتاني فيديو ولا صورة، ندير بزاف ديال ال créatif. مثلا هنا نهبط لتحت، ندير صورة يعني ديال ال produit، ولا ندير مثلا، بلاتي الصورة، نهبط لتحت، ندير إنشاء استخدام منشور، يعني تخدم بزاف من الصفحة ديالك، يعني تختار شي فيديو إعلاني آخر، دير متابعة، دير بزاف ديال الفيديوهات إعلانية، بزاف ديال الصور، بزاف ديال ال carrousel، وتخدم كل واحد ديري في إعلان، دير هادشي كامل اللي درتو أنا هنا، تبقى ديري هنا، ديري هنا، ديري هنا، عاود تنوع، تكثر من الفيديوهات ديالك باش تجيب résultat مزيان. ومني تسالي من هادشي كامل غترجع الحملة الإعلانية الفوق وغدير نشر، صافي. وغتكون يعني درتي نشر الحملة الإعلانية، غتسنى واحد نص ساعة هكاك تقريبا، باش تتم الموافقة على الإعلانات ديالك وتخدم عادي، ويبدا يدوز عندك الناس الواتساب. في موديل الإعلانات غنقادو هاد الأعمدة باش نعرفو نقراو المعطيات ديال الحملة الإعلانية ديالنا. غادي نحاول نبدل يعني اللغة الإنجليزية باش يطلع لينا الأرقام، يعني بحال هكا، يعني يطلع لنا الأرقام بهذا الشكل، يعني ما كنعرفش نقرا بحال هكا، والأغلبية ما كيعرفش يقرا بهاد الأرقام. وغنشونجيو l'anglais، نختارو هنايا l'anglais، refresh الصفحة، غنكليك على الأعمدة، غادي نهبط لتحت، غنكليكي هنايا، أول حاجة غادي ندير حذف لكلشي هنايا، خلي غير الديليفري، خلي غير الديليفري. أول حاجة غنكتب هنايا، أول حاجة غنكتب هنايا cost per result، cost per result. أول حاجة غادي نجي ندير amount spent تا هو، يعني أي حاجة كندير لها إضافة هنا كتطلع هنايا. amount spent هي هادي. ثالث حاجة غادي ندير CTR، link click هي هادي. غندير link click هي هادي. غندير CPM، غندير من بعد CPM غادي ندير CPC، من بعد CPC غندير ال budget. من بعد ال budget غادي ندير impressions، غندير fréquence، ندير هنا fréquence، وهنايا ندير فيديو. نهبط لتحت نختار فيديو 25%، 50%، 75%، 95 و100%، وصافي ندير apply. صافي، وهنايا قادينا المعطيات باش نقراو المعلومات ديال الحملة الإعلانية ديالنا. هنايا من بعد ما تطلق حملة إعلانية ودوز عليها واحد 3 أيام، غتجي تقرا يعني المعطيات ديال الحملة الإعلانية وتشوف اللي جابت لك résultat مزيانة. مثلا هاد الحملة الإعلانية كيفاش غنقراو المعطيات ديالها؟ أول حاجة عندنا هنايا الاسم ديال الحملة الإعلانية كنديروها في المرة الأولى، هي هادي كتطلع عندنا حنايا. هنايا في حالة ما كانت يعني طافي الحملة الإعلانية كتكون off، كتكون يعني خدامة الحملة الإعلانية كتطلع active، كتطلع active هنايا وبالخضر هنايا شحال بالخضر. ثاني حاجة عندنا cost per result. cost per result يعني كل واحد كيدوز عندك الواتساب شحال كيتقام لك، يعني كل واحد كيدوز عندي الواتساب هنا شحال كيطلع عليا، شحال الثمن ديالو، شحال كيدوز عندي الواتساب هنا 0.02. هنا amount spent يعني شحال خسرنا في هاد الحملة الإعلانية، يعني شحال ديال الفلوس خسرنا فيها. حنا خسرنا فيها 5 دولار تقريبا. CTR يعني كل 100 واحد شحال من واحد كيدوز عندك الواتساب، يعني من كل 100 واحد شحال من واحد داز عندي انا الواتساب. هنايا دازو عندي 3 من 100 واحد، يعني من ولا 100 واحد غيشوف الفيديو ديال الاعلاني ديالي غيدوز عندي 100 واحد. هنايا لا نclique هنايا يعني شحال من واحد داز عندي الواتساب، داز عندي هنايا 400 واحد، يعني الثمن ديال 50 درهم داز عندي 400 واحد الواتساب. هنايا CPM كتقول لك يعني بشحال الثمن ديال المشاهد ديال 1000 واحد غيشوف الفيديو الاعلاني ديالي، شحال الثمن ديال 1000 مشاهدة ديال شحال كتقام عليه 1000 واحد كيشوف الفيديو الاعلاني ديالي، كتقام عليه 0.22 دولار. CPC هنا cost per click يعني شحال كل click بشحال كتقام لك، يعني كل click هنا كتقام ب0.01. ال budget يعني بشحال ندير الحملة الإعلانية، هنا نديرها أنا في ال ad set، داكشي علاش ما طالعش هنايا، يعني الحملة الإعلانية بشحال تتعلق. L'impression هنايا بشحال، يعني بشحال من واحد شاف الفيديو الإعلاني ديال الفيديو الإعلاني، يعني يقدر يشوفو هنايا، يعني واحد يشوفو 2 مرات غيتحسب يعني هنايا، يعني يقدر يشوفو واحد 2 مرات 3 مرات عادي غيتحسب هنايا. ال fréquence كيبين لك يعني الفيديو ديالك قد ما كيقرب لجوج وكيفوت لجوج، يعني كيبقى يتعاود لواحد، يعني الفيديو الإعلاني كيبقى يتعاود لواحد بزاف ديال المرات. إلا فات ال fréquence جوج ونص 3، أحبس الحملة الإعلانية ودير شي حملة إعلانية جديدة، حيت كيبقى يتعاود يعني نفس الواحد غيشوف مثلا فيديو إعلاني المرة الأولى الثانية الثالثة غيولي يشوفو يطلع بزاف وغيطلع ال cost، من تما من غادي يكون يتعاود بزاف كيطلع ال cost. Donc إلا بالك قرب فات جوج، يعني فات جوج هنا fréquence فات جوج، حبس الحملة الإعلانية ودير حملة إعلانية جديدة. وكل هذاك المشكل في الإعلانات، الفيديو ال creative ديالك هو اللي مخدامش مزيان. ثاني حاجة عندنا video plays، الفيديو يعني كيبين لك 25%، 50%، 75%، يعني شحال، يعني شكون اللي شحال كمل لك. يعني مثلا دينا هنايا 2909 واحد اللي شاف الفيديو الإعلاني ديالي 25%، هنايا اللي بقى في النص يلاه بقى واحد 1937 واحد، هنايا 5000، هنايا 1000 وكذا، 1052. يعني هنايا كيبين لك هنا شكون اللي بدا يتفرج من الأول حتى الآخر، يعني النسبة ديالك واش الإعلان ديالك يعني كيخلي الناس يتفرج فيه من البداية حتى الآخر ولا لا. هنايا كيبان لك creative راه مزيان، يعني ماشي ضروري زعما يكمل الفيديو باش يدوز عندي الواتساب، يقدر يكون تفرج فيها النص ديالو داز عندي الواتساب، يعني الفيديو ديالي الإعلاني راه خدام مزيان. هنايا مني كتطلق حملة إعلانية وكدوز عليها مثلا واحد 3 أيام، يعني كتطلقتي حملة إعلانية ديالك ودازو مثلا واحد 3 أيام وبغيتي تقرا المعطيات ديال الحملة الإعلانية ديالك باش تعرف الفيديوهات اللي جابو résultat مزيانة وتخليهم خدامين، واللي ما جابوش résultat تحيدهم. كدير أول حاجة كدير هنايا كتعلم على هاد في ال campaign اللي هنايا، كتعلم على هاد الحملة الإعلانية، كتعلم عليها، كدوز هنايا ال ads for one campaign. هذا كنهبطو لتحت، كيطلع لنا الاعلانات ديال ديك الحملة الاعلانيه. ها هما من هنايا حتى لتحت، هادو هما الاعلانات اللي نديرهم في ديك الحملة الاعلانيه. يعني حمله اعلانية وحده تلقى فيها جاية واحد ستة ديال الاعلانات حتى خمسة ديال الاعلانات. هنايا كنجي كنبدا نقرا مثلا الحملة الاعلانيه، كنشوف اللي جابت ليا واحد ال résultat مزيانه هي اللي كنخليها. عندنا هنا cost per result، كنشوفو بشحال تقامت عليا كل يعني résultat. اول حاجة كنحاول نشوف يعني الفيديوهات الاعلانية اللي جابوا لنا résultat مزيانه هما نخليهم. مثلا هادي مثلا هادي 82 résultat هنايا ب0.02، يعني cost ديال 0.02. هنايا 96 résultat ب0.2. amount spent هنايا يلاه خسرات واحد 10 دراهم، يعني باش جابت لي هاد ال résultat ديال هاد الاعلان، يعني جاب لي واحد ال résultat ديال خمسة، يعني 96، يعني ب10 دولار. هنايا 10 دولار، يعني هادشي مزيان. هنايا الاعلان الثاني جاب لي واحد 18 واحد ب0.2، يعني 2 دراهم، جابت لي 18 واحد داز عندي الواتساب. هنايا 17 واحد جا عندي عاوتاني ب2 دراهم. هنايا 10، هنايا جابت عندي هنايا كل جاية 10، 15 درهم تقريبا، 15 درهم جابت ليا 155 واحد. يعني هنايا يعني كاع ال créatives اللي هنا خدامين، كاع ال créatives جابو ليا résultat مزيانة، وخدامين كاملين خدامين، يعني كيجيبو résultat مزيانة باش نكونو واضحين. غير هي مثلا ملي ترجع لل campaign، تجي هنا للحملة الإعلانية، حاول ندير duplicate. ملي نعاود مثلا نعاود نطلق حملة بغيت نطلق عليها، نحاول ندير duplicate الحملة. بلاتي، نحاول هاد الحملة ندير لها duplicate، ندير duplicate. هنايا كطلع ليا الحملة الإعلانية ديالي، كطلع ليا الحملة الإعلانية ديالي، وكنمشي يعني هنايا كنشوف هادوك الفيديوهات مثلا اللي ما جابوش ليا résultat، كنحيدهم. هادوك الفيديوهات اللي ما جابوش ليا résultat مزيانة كدا، كنجي كندير لها ديك delete، كندير لها حذف. Normalement انا خليته، بلاتي نشونجي اللغة باش يطلع ليكم هادشي. نسيت، درت بالعربية، درت ب l'anglais. هنايا ندير، بلاتي ندير اللغة English، عربية. هنايا غادي نرجع ل l'anglais، هنا ندير العربية، بلا نشونجي هادي. هنايا غطلع لي الحملة الإعلانية. مثلا هنا كنشوف الفيديوهات الإعلانية اللي جابت لي résultat كنخليها. مثلا هاد الفيديو جاب لي résultat كنخليه، وهذا يعني حتى من بعد ما كتشوف يعني الفيديو ولا ال créatif اللي جابك résultat. مثلا هذا جاب لي résultat مزيانة خليه، هذا جاب لي résultat مزيانة خليه. يعني نشوف الفيديوهات، نشوف ال créatif اللي ما جابش ليا résultat. مثلا هذا تا هو جاب مزيان résultat مزيان، اللي ما جابش résultat غندير ليه cliquer هنا على ثلاثة ديال النقاط وندير حذف، ندير حذف الإعلان، ونرجع هنايا الفوق، نرجع هنايا المجموعة الإعلانية. صافي، نرجع للمجموعة الإعلانية، نهبط لتحت، نخلي غير واتساب مثلا، نهبط لتحت. هنايا غنهبط هنايا الميزانية والجدول الزمني. الميزانية والجدول الزمني، هنايا غادي نجي نعطيه مثلا، يعني نعطيه نزيد في ال budget، مثلا نعطيه واحد مثلا نديرو 100 درهم لمدة ديال 6 أيام، يعني المدة ديال 6 أيام، 60 دولار، 60 دولار، يعني المدة ديال 6 أيام، يعني كل نهار يصرف واحد 100 درهم. يعني هنا نحاول نختار ليه مثلا، هنا ندير ميزانية الحملة كلها، ميزانية الحملة كلها، وندير ليه هنا واحد 60 دولار اللي هي 600 درهم، 12,000، 12,000، 60 دولار 600 درهم. نهبط لتحت، نختار تاريخ البدء، تاريخ البدء باليوم، ندير تاريخ انتهاء، يعني مثلا هنايا 6 أيام، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، حتى ستة. يعني هاد كل نهار غادي يصرف واحد 10 دولار، واحد 10 دولار، يعني 100 درهم غتصرف في النهار، غتطلق حتى 6 أيام. صافي، ملي كتقاد ال winner creative ديالك، winner اعلانات ديالك اللي جابو résultat، كترجع للاول. صافي، كدير نشر، كتخدم الحملة الإعلانية، كيهبط ال cost، كيولي ال cost رخيص. صافي، وكتبقى خدام، كيدوز عندك الناس الواتساب وكتبقى تبيع.